Coucou mes amours، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاعي يلقاكم بصحة جيدة، ان شاء الله تكونوا حلوات وشابات كيما نعرفكم. المهم لا علينا، وحده قالت لي كيف تقولي حلوات وشابات كيما نعرفكم malgré ما تعرفيناش شخصيا. بغيت نقول لك يا اختي ال commentaire تاعك هو اللي رد عليك. اختي انا نبغيك كي نشوف ال commentaire تاعك، داك الشباب والحلو يعكس الشخصية تاعك، يبين لي بلي هاد الانسانة اللي كتبت هاد ال commentaire انسانه حلوة فحله بفاميليا مربيه، ناس ملاح، كلش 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 كلش. انا هادي اللي نقولها en général، علاه نقول الحلوات تاوعي اللي نبغيهم ونموت عليهم. وحده كتبت لي في commentaire راكم ديروا كيما هكا وتكلاشو تهضروا مع باش على بال les vues وعلى بال طلعوا les abonnés. يا اختي بغيت نقول لك وانا القناة على حليناها، والقناة تاع اليوتيوب علاه يحلها الواحد، يحلها على les vues، يحلها على les abonnés، يحلها باش العائلة تاعها تكبر، au même temps يعرف الغاشي ويعرفوه الغاشي، au même temps يولي يخلص. يا اختي حسدتونا على فتيتا دورو، الله يهديكم بنيتي. اش تنقول لك، اش تنقول لك، واش تنقول لك، لا علينا. وحده تاني كتبت لي في ال commentaire غليزانيات قهويات. بغيت نقول لك يا اختي انا jamais في حياتي شفت هاد la couleur، ولا jamais في حياتي قرايتي complète ما سمعتش بهاد la couleur قهويه. انتيا نظن كي كنتي صغيرة كانوا يعيطوا لك هكا، ايوا راكي تأيدي بها للغاشي باش زعما طيحي لهم ال moral. ايا لا علينا، بغيت نقول لك يا اختي كاع الا قهويات انت اش تدخلك اختي؟ انت لونتيهم، انت درتي لهم la couleur. الله يهديك يا اختي، الحلي الغليزانيات ومن بعدها هضري اما خنزت الكالوط. لا علينا، بغيت نهدر ونقول رد كشغل رد هذا على حبيبتي رشا. بغيت نقول لك يا اختي شفت ال live تاعك انا تاني غاضتني، وهاد الكلمة تاع مين قالت هي تحامل زعما مع امها وانا مشيش امها هنا، هادي اللي غاضتني. هيا نوض هدرت، نوض درت فيديو كيما كاع الناس يديروا الفيديوهات ما فيها عيب، وانا كي هدرت على اساس هذيك اللي حاسبه روحها راهي مالكه السويد en général، تقولها انا ويماه، انا ويماه، شوفوا يماه والله حق يبا حنيني مش نكذب يما والله ماني نكذب، وما تقولها والله حق ربي والله نحلف صليت الليل كامل، صليتي الليل كامل والظفار قلعتيهم بال dissolvant ولا هادوك artificiels يطيروا ينقلعوا من تبغي تصلي طيريهم من تكملي صلاة ديريهم. ها برك يا ونعم الكذب، قويتو كثرتو على ما وصاوكم. ها اختي زيد تقولها حلمت يما حلمت بالرسول، يوا حوجي راهم يباتوا يصلوا ويظلوا يصلوا والنوافل والصلاة تاوعنا خمس وذكر القرآن فجرا ونهارا وليلا وما حلموش بالرسول. ايا دير عفوا سامحوني، دير ال coupe-casquette في راسها وال vernis في اظفارها وما نحكيش شكاين تحت الاظفار والمكياج والطلاصه كيما قالت لك ماكا ديمان الغيسول تاع الطلاصه ماشي غيسول طلاصه. حلمت بالرسول، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم على الكذب. هذه كثرتو، هذه قالت لهم رقدوا. لا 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 محمد رسول الله. دي فراشة حبيبتي هوشة ولا هذا اختي. الحمد لله يا ربي لان الله احدا لا ولد ولا لم يلد ولم يلد، لم يلد ولم يولد. الحمد لله يا ربي، عفوا سامحوني. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، لا اله الا الله محمد رسول الله. وين باين نوصلوا معاكم؟ ورانا باين نوصلوا معاكم؟ يا كثرتوا معانا على ما وصاكم. ها بنيتي وانت كاع العام امره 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 خالعك امره. اختي هايدي فراشة حبيبتي جابت الريط تاعك سموه الياس، لا مشي taxieur. اختي هيا وتجي عندنا تقولي امره امره، انا حسبته كاع يخدم في ال ministère، والله والله لا حسبته يخدم في ال ministère، وقلت لك اش حيه ولا سبحان الله وكان حاجة ولا هنلقاوك في السويد مع التالية كاع من خرجتي درتي روبورتاج على السويد. حيا هادي قالت لهم كاع رقدوا. اختي ها وش ولا هذا؟ اختي كثرتي على ما وصاوك هامونيا، ها هامونيا كثرتي على ما وصاوك بنيتي، قويتي ها ارتبي بني، ها ارتبي ارتبي ارتبي، ها ودي راكي طايره بزاف جناحاتكم عاليين. هوديهم بنيتي، هوديهم شوي شوي. اجي حدك قدك اختي، لكن ساكنة الا في باطمه تاع social، هذيك الباطمه تاع social كيما اللي يعطوهم هنا في الجزائر normal. ها راكم كارينها نتوما تما، امك كاريه. ها خلينا ما نهضروش. ها راكي ساكنة انا خايفة. هاي رحتي كليتي لي ديك السكنة بزوج دور وجاي عندي تقصحي انايا. تصورتي فيها؟ شتك تعشيتي فيها؟ لا. بتي فيها في الليل؟ لا. رحتي صورتي وجيتي. انا ما شتكني في الليل، ما شتك قعدتي فيها في الليل، ما درتي لي live في الليل وانتي في هذيك la villa كما قلتي تيا بيت بالمسبح. اختي باتي فيه بعد تجي عليك. ايا والعقرب انا اللي قتلتني تاع نهار شتي العقرب يا اختي. سكاني كاع تاوعكم تاع social اللي ساكنين فيهم واللي كارينهم في السويد ما فيهش العقارب، فيلا فيها عقرب وتخرجي في الليل تباتي في اللوطو. اختي شنو نقولوا شنو نحكي، كثرتوا على ما وصاوكم بنيتي. وتجي خريه من عندك تكتب لي commentaire، انا تكتب لي راكم تحوسوا تطلعوا les vues بهادو بيهم، زعما كي نهضروا عليكم نتوما. يا اختي انا ومي درت القناة تاعي، درتها تاع clash، درتها تاع انتقادات، درتها تاع تشراك الفم. اي انت اش تدخلك انت؟ واش من الواد جابك با تهضري وتقولي لي هاد الهضرة؟ اش دخلك اختي؟ انا les commentaires اللي ما يعجبونيش وما يجونيش على كوستو انا pas intéressée. الا كان الصرف واجد الرد، الا ما كانش الصرف واجد pas intéressée، نقيسها في ال rejeté كلي ما سمعتوش. parce que انا من صغري ما على باليش اختي، عندي الشخصية ça va، بغيتي ولا كرهتي. وحده كيفك انتي خيخي ولا خيخه عمري ليش راسي. وبغيت نقول ثاني في الفيديو لهادوك الخيخات اللي هم داخلين عندي انا، يا خويا طلع سروالك ومن بعد هضر معايا انا. ها والله هو الراجل انا عارفه راجل يعرف بلي فيديو هذا تاع مرا وراهي بيت كلاشي مرا ولا بيت انتقد مرا، انت اش تدخلك؟ انا نعرف بلي الراجل ما يتبعهش ما يتفرجهش، راجل عنده ال football، عنده البارسا، عنده بزاف بزاف صوالح، ما عندهش انتقادات تاع مرا. انت خيخي وانت خيخه شام مدخلك عندي؟ ادي سروالك ولا طلع سروالك وطير طير بعيد. لا اله الا محمد رسول الله. وحده كتبت لي دعاتك شغل بالمردوم. يا اختي راه فيك ان شاء الله، راه فيك ان شاء الله يا ربي واليوم الجمعة، ان شاء الله يا ربي واليوم الجمعة. ديك اللي دعات بالمرض ان شاء الله بربي واللي فيها من راسها لساسها يا ربي. لا عندي دعوه عندي يا ربي. و je pense راكي عارفه بلي دعوه الغريب مستجابة، بقى تعرفيها. شاديه مخنزه. يا اختي انايا داريت كيما هكا الحمد لله يا ربي. انا اللي يلعبها بطاطا كبيرة انا الخدمي تاعه، يلعبها بطاطا كبيرة انا الخدمي تاعه. صحيح انا وحده دير chaîne يوتيوب تهضر على يومياتها، تهضر على الطبخ، حلويات. كيما انايا انا شخصيا نتبع وحده من المغرب تاع مطبخ ابتسام ام براء، مطبخ ابتسام ام براء. يا ما شاء الله ما شاء الله، انا ندي منها les expériences malgré هي صغيرة عليا بزاف، انا ندي من عندها نتبع هاد الصوالح. بصح هذيك اللي تلعبها بطاطا كبيرة تلعبها الالي هي كبيرة، وكيما هذه ماما خويا ميمي امريه ميركان. لا انا ما نبغيش، انا ما نبغيش، انا هاك ما نبغيش وحده مزلوطه وتتفرعن. عندك ما تفرعنيش، بصح كي ما يكونش عندك تتفرعني. هذا هو الزلط والتفرعين بعينه. والله غالب حنا تاع الغرب هادو هما بلا معاير، الا بالمعاير نعاير ولا بالضربه نصوتوا. والله غالب معروف علينا. شنو نديرو؟ هذه هي. ودي الله غالب هذه هي. كثروا على ما وصاهم ونوجه تحية من هذا المنبر لديبا حبيبتي راشا، ونقول لها عليك بهم، عليك تقول الصح، بغيتو ولا كرهتو تقول الصح. هذه هي. كثرتو. والقنوات واللي قالت لي راكم تطلعوا les vues بالقناة بهادو، بغيت نقول لك يا اختي كاين اللي عندهم 2 millions abonnés، 3 millions، 4 millions abonnés، ويديروا les vidéos يحوسوا على les vues ويحوسوا يطلعوا les abonnés، يزيدوا يطلعوا. ابقى هاه ديري غرتي منا، ديري قناة وطزي على روحك، شكون بيسالك؟ ها والله جاية عندي انا تشاركي في فمك تقولي لي بغيت تطلعوا بقناه تطلعوا، انت ايش دخلك؟ تيجي تخلصيني؟ الا تساليني اختي روحي نخلصك بنيتي. ها تخضي روحي عومي بعيد، روحي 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 انتي تاني طلعي بدعيتك وهربي. خير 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 ملي لقفتك، على بالك ملي لقفتك والله ما يلقطوا فيك طرف. هاي روحي عومي بحرك. وهذا ما جيت نهضر معاكم ونطولش عليكم حبيباتي، على بالي باللي توحشتوني وتوحشتوا les clashs تاوعي، وسمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي راني نطول عليكم. راكم عارفين باللي اللي عنده دراري ما عندهش الويد بزاف، والحمد لله يا ربي، ويجعلها شتاء مباركة لينا وليكم ان شاء الله. وتهلاو في رواحكم وما نطولش عليكم، وتصبحوا بخير، وفيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.